عملية وصفت بأنها سرقة القرن، أكبر عملية سرقة بنوك في التاريخ حتى لحظة تنفيذها. العقل المدبر وراها إنسان خارق الذكاء ومخطط لا يشق له غبار. دوخ المحققين وخلاهم مثل اللعبة بين يديه وهو يستهزئ فيهم وياخذهم يمين ويسار على هواء. خلونا اليوم نتعرف على قصة جديدة. السلام عليكم، معكم أبو سعود وحياكم الله في مقطع جديد. المهم اليوم جايب لكم قصة من أكثر القصص المشوقة، قصة سرقة بنك من العيار الثقيل اللي يحب قلبه. واحدة من أكثر القصص المثيرة واللي أحداثها تجذب الواحد غصبا عنه، حتى لما تحسب إنه هذه القصة خلصت بعدها في حبكة بالنهاية راح تفاجئك، فتأكد انك تشوف هالفيديو لآخر لحظة. احداث قصتنا اليوم صارت في البنك الفرنسي المعروف اللي اسمه سوسيتي جينيرال، واحد من اكبر البنوك في فرنسا واللي عندهم افرع كثير حول العالم. والفرع اللي صارت فيه قصتنا هو الفرع اللي موجود بمدينة نيس الفرنسية. هذا الفرع يحتوي على واحدة من اكبر واقوى الخزائن المحصنة في كل فرنسا، خزينة يحفظون الناس فيها فلوسهم وممتلكاتهم الثمينة مثل الذهب والفضة وغيرها. كان البنك يقبل أي نوع من الودائع اللي يحبون زباينهم يوضعونها في صناديق الخزنة، وكانوا الناس واثقين بأنه ممتلكاتهم الثمينة هذه راح تظل بالحفظ والصون في هذا البنك المدعوم بأقوى وسائل الأمان. لكن اللي صار يوم الاثنين بتاريخ 19 يونيو 1976 كان شيء ما حد يتوقعه. صباح هذاك اليوم بدأ مثل أي يوم ثاني. دخل الموظفين للبنك وكل واحد منهم خذ مكانه عشان يستعدون لبداية يوم جديد. ما كان في علامات تدل على أنه في أي شيء غريب صاير في المكان، كل شيء كان طبيعي لحد ما راح المدير ومعاه بعض الموظفين للخزينة عشان يطلعون منها بعض الممتلكات النقدية اللي يوزعونها على الموظفين عشان يقدرون يمشون معاملات الزباين. باب الخزينة الكبير انفتح بشكل طبيعي، لكن لما جو على الباب الداخلي وحاولوا يفتحونه ما قدروا. حاولوا بكل قوتهم وجهدهم انهم يحركونه من مكانه لكنهم ما قدروا. الباب كان عالق وما راضي يتحرك ابدا، بس للحين ما في شيء يدعو للقلق. هذه مو اول مرة يعلق فيها الباب، صارت من قبل. في النهاية هذا الباب عمره أكثر من 70 سنة ووزنه أكثر من 20 طن، فطبيعي إنه يعلق حتى مع الصيانة الدورية. لكن المشكلة إنه الزبائن اتجمعوا على باب البنك وكانوا ينتظرون الموظفين عشان يفتحون الباب ويمشون معاملاتهم، لكن الموظفين طبعا ما يقدرون يشتغلون بدون ما يفتحون الخزينة ويكون في إيدهم الفلوس. فعلى طول اتصل مدير البنك على الشركة اللي صنعت الخزينة المصفحة واللي هم أيضا مسؤولين عن صيانتها. وصل الخبير للبنك وبدأ عملية الفحص وحاول يفهم شو المشكلة أو شو السبب اللي يخلي الباب عالق ما يفتح. لكن بعد هو وقف حير. مسنات الأقفال قاعدة تشتغل بشكل طبيعي، معناه إنه الأقفال ما كانت هي المشكلة. طلع الخبير كل أدواته وحاول يكتشف شو السر وراء الموضوع، لكن المشكلة بعد إنه الزبائن صاروا متجمعين بشكل كبير قدام البنك. الكل كانوا واقفين وحايرين وهم مو فاهمين شو سبب التأخير اللي صاير. وهني الوضع بدأ يصير مقلق. استمرت محاولات الخبير لاكتشاف المشكلة، وجو أيضا موظفين آخرين من الشركة اللي صنعت الخزينة وكثفوا جهودهم عشان يفتحون الباب، لكن كل هذا كان على الفاضي. ما كانوا قادرين حتى يكتشفون سبب المشكلة أصلا. الموضوع محير جدا وما كان عندهم تفسير إلا أنه في شيء يمنع الباب انه يفتح من الداخل، لكن هالشيء بعد مستحيل. كيف ممكن ينسد باب الخزينة من الداخل؟ في النهاية هذا الباب هو المدخل والمخرج الوحيد لها. بعد ما صار الموضوع ميؤوس منه وبعد ما تجاوزت الساعة 12 الظهر، قررت إدارة البنك انهم يفتحون فتحة صغيرة على جانب الجدار المعزز بطبقة كبيرة من الإسمنت المسلح. كانوا يريدون يشوفون شو الشيء اللي معطل الباب. على الساعة 3 تقريبا أخيرا قدروا يوصلون للطرف الآخر من الجدار. أول ما حط العامل اللي كان يحفر الجدار عينه على الفتحة ظهرت على وجهه علامات الصدمة وهو يقول الخزينة انسرقت. على طول المدير شاله من مكانه وحط عينه علشان يشوف الخزينة بنفسه، وكانت صدمته لما شاف الخزينة مقلوبة فوق تحت وتقريبا كل صناديق الأمانات
مفتوحة. اتصل المدير بالشرطة على طول، وجاء عدد كبير من الشرطة ورجال المحققين اللي كانوا عارفين انهم قدام اكبر عملية سرقة بنوك في التاريخ. على طول وسعوا الفتحة اللي كانت بالجدار ودخلوا المحققين للخزنة اللي كانت منهوبة بالكامل. اللصوص اخذوا كل الفلوس اللي كانت موجودة داخلها وكثير من صناديق الامانات اللي كان عددها 4000 صندوق كانت اقفالها مكسورة، وتم اخذ كل الاشياء الثمينة اللي اودعوها الزبائن داخلها من ذهب ومجوهرات وغيره. وفوق هذا كان في عبارة مكتوبة على الجدار بخط كبير تقول: بدون سلاح وبدون عنف وبدون كراهية. طريقة دخول اللصوص للخزينة كانت جدا واضحة وما تحتاج أي تحقيق. كان في نفق محفور تحت الخزينة يؤدي إلى شبكة الصرف الصحي ومجاري المدينة، وكل الأدوات اللي استخدموها اللصوص كانت موجودة. تركوا كل شيء وراهم. كان واضح إنها عملية ضخمة جدا. كان في 27 أنبوبة غاز استخدموها كوقود لمشاعل الحفر. كانت في معدات وأنابيب تهوية ضخمة توصل الهواء النقي لداخل النفق، وحصلوا أسلاك كهربائية يوصل طولها تقريبا لكيلو متر. العملية واضح إنها كانت ضخمة جدا، واضح إنها استغرقت أشهر من التنفيذ والتخطيط. عملية كانت تليق بالجائزة اللي حصلوها اللصوص من وراها، لأنه الأشياء اللي سرقوها من الخزينة كانت تقدر ب40 مليون فرنك فرنسي، يعني حوالي 10 مليون دولار. كانت هذه أكبر عملية سرقة بنك لحد التاريخ اللي صارت فيه. فبطبيعة الحال هذه العملية تصدرت كل وسائل الإعلام والصحف العالمية اللي كانت توصفها بسرقة القرن. البنك أعلن عن جائزة قدرها مليون فرنك فرنسي أو ما يعادل ربع مليون دولار لأي شخص يجلب معلومات تؤدي للقبض على هذه اللصوص. القضية كانت ضخمة جدا لدرجة أنهم جابوا أقوى المحققين من كل أرجاء فرنسا عشان يحققون فيها. مثل ما كانت هذه أكبر عملية سرقة بالتاريخ، أيضا كانت هذه أكبر عملية مباحث في التاريخ. المحققين حققوا ويا آلاف الناس حرفيا، حققوا ويا موظفين البنك، حققوا ويا الزبائن اللي كانوا يستخدمون صناديق الأمانات، حققوا ويا الناس اللي ساكنين حوالين البنك، وحتى أقارب الناس اللي ساكنين حوالين البنك. ما خلوا حد حرفيا. وكان في كثير من الدلائل تشير إلى أنه في عصابة اسمها الجرذان المجاري كان لهم يد في العملية. عصابة جرذان المجاري تسمت بهالاسم لأنهم كانوا يستخدمون شبكة الصرف الصحي في كثير من عملياتهم الإجرامية وسرقاتهم وأمورهم. فالمحققين حاولوا يضيقوا الخناق على أي أشخاص ينتمون لهذه العصابة، وفعلا بعد شوية تحقيقات وربط بعض الخيوط والأدلة مع بعض قدروا يتوصلون لبعض الأشخاص اللي كانوا شاكين إنهم متورطين بهذه الجريمة. بس بنفس الوقت كانوا شبه متأكدين إنه ما في حدا من هذيلا هو الرأس المدبر، وما كانوا يريدون يتسرعون ويلقون القبض على مجرد بيادق عاديين، كانوا يريدون الرأس المدبر. فعشان كذا بدأوا بمراقبة هذيل الأشخاص اللي كانوا شبه متأكدين إنهم من أفراد العصابة. الانتصار الكبير للمحققين جاء على بداية شهر أكتوبر، لما شخصين من الأشخاص اللي كانوا يراقبونهم راحوا لمصرف محلي وحاولوا إنهم يبيعون سبيكة ذهب. لما أخذ الموظف الرقم اللي موجود على سبيكة الذهب تأكدوا إنه هذه سبيكة الذهب واحدة من السبائك اللي انسرقت من خزينة البنك. هني قرروا المحققين انهم يتحركوا ويقبضون على هذين الشخصين على طول، لانه صار بين ايدينهم دليل قاطع بانهم شاركوا بالعملية، وممكن بالتحقيق يخلونهم يعترفون باسماء زملائهم وباسم الرأس المدبر. بعد القبض على هذين الشخصين وتهديدهم باحكام سجن طويلة، بدأوا شوي يتهاونون ويتواطؤون تحت ضغط التهديد، وبدأت بعض الاسماء تطلع منهم، ومن وراها بدأت عملية اعتقالات وتحقيق كبيرة وصلت حتى لأقارب الناس اللي كانوا مشتبهين فيهم، وبدأت الأسماء تطلع واحد ورا الثاني. المحققين ما كان عندهم أي رحمة أو تعاطف أبدا، وكان يستخدمون بعض الوسائل اللي تعتبر قذرة في التحقيق، مثل التهديد بالأقارب والأهل. كان يهددوا هذيل المشتبه فيهم ويقولون لهم أنهم راح يلصقون تهم بأقاربهم عشان يعترفون بأسماء رفاقهم اللي شاركوا بالعملية، ويوصلون بالذات لقائد ورئيس العملية. وواحد من المشتبه فيهم هذيلا ذكر اسم ألبرت سباغياري. سباغياري هذا كان شخص مصور فوتوغرافي، وقال المشتبه فيه هذا ألبرت سباغياري هو الرأس المدبر للعملية. المحققين طبعا أول ما سمعوا الاسم راحوا له على طول، ولما واجهوه باللي عندهم
كانت أول ردة فعل له إنه مصدوم من اللي قاعد يسمع، إنه ما له أي علاقة بهذه الجريمة لا من قريب ولا من بعيد، ومستحيل مصور فوتوغرافي بسيط مثله يكون الرأس المدبر لعملية ضخمة مثل هذه. وفعلا المحققين مبدئيا ما كانوا مقتنعين إنه ممكن مصور فوتوغرافي يكون الرأس المدبر، حتى لما سألوا عنها كل الناس كانوا يقولون إنه مجرد شخص عادي بسيط يعيش حياته كمصور فوتوغرافي، وحتى أصدقائه يعرفونه بالزوج الرومانسي الوفي لزوجته اللي كان يحبها من أكثر شيء ثاني في هذه الدنيا. كان مختار هو زوجته إنه يعيشون حياة هادية في الريف بعيد عن المدينة والصخب، فيعني إنه يكون الشخص هذا هو الرأس المدبر لهذه العملية كان شيء غريب ومستبعد شوي. بس مع كل هذا المحققين أخذوه عشان يحققوا إياه، لكن صاحبنا سباجاري ظل مصر على إنكاره من أي تهمة ينسبوا له إياها المحققين. حاول المحققين بكل الوسائل اللي عندهم حتى بالطرق الخبيثة إنهم يستدرجون سباجاري للاعتراف، لكن بدون فائدة. ظل سباجاري محافظ على هدوءه طوال ساعات التحقيق، لكن خلال هذا التحقيق كان رجال الشرطة قاعدين يداهمون ممتلكات سباجاري. واحدة من هذه الممتلكات كان عبارة عن كوخ في مزرعتهم الريفية اللي يملكها بالتشارك مع زوجته. داخل هذا الكوخ حصلوا عدد من الأسلحة والمتفجرات الغير قانونية، وهذا الاكتشاف عطى المحققين اليد العليا في التحقيق. طبعا المحققين مثل ما قلنا ما كان عندهم أي مشكلة إنهم يستخدمون الوسائل الخبيثة عشان ينزعون الاعترافات اللي يريدونها، ولأنهم عارفين إنه سباجاري يحب زوجته أكثر من أي شيء ثاني في الدنيا هددوه بإنهم راح يحطون تهمة حيازة الأسلحة هذه الغير قانونية على زوجته وراح يسجنونها لفترة طويلة. هني سباجاري ما قدر يتحمل وقرر يعترف بكل شيء. اعترف بأنه الرأس المدبر للعملية وسرد للمحققين كل التفاصيل. قال لهم إنه الفكرة جاتها قبل حوالي سنتين تقريبا، لما واحد من جيرانه واللي كان يشتغل في البنك قال له إن الخزينة ما كان فيها جرس إنذار. هذيك اللحظة بدأت الأفكار تلعب براسه، فراح واستأجر صندوق في هذه الخزينة. طبعا اللي عنده صندوق أمانات يقدر يدخل للخزينة ويعطوا الموظفين مفتاح ويعطونا نوع من الخصوصية. فراح سباجاري للخزينة وفتح صندوق الأمانات وكان شايل معاه كاميرا، وباستخدام هذه الكاميرا قدر سباجاري إنه يصور كل تفاصيل الخزينة وكل زاوية فيها. الخزينة كان فيها الآلاف من صناديق الأمانات، فكان محتاج خطة تسمح له يظل فترة طويلة داخل الخزينة بدون ما حد يكتشفها عشان يكون عنده وقت كافي عشان يكسر كل الأقفال ويسرق كل اللي يريده. وبعد ما قاعد يفكر ويحلل براسه حس إنه أحسن فرصة عنده لدخول هذه الخزينة هي من خلال شبكة المجاري اللي موجودة تحت الأرض. مدينة نيس كانت فيها شبكة مجاري ضخمة جدا، بس طبعا هذه الشبكة ما كانت تمر تحت البنايات مباشرة. فسباجاري فكر إنه ممكن يحفر نفق من أقرب نقطة ويطلع فيه للخزينة. طبعا الموضوع كان محتاج جهد وبحث كبير، وطبعا بعد كان لازم يتحمل ريحة المجاري القذرة. كان لازم يتحمل ريحة المجاري القذرة لأسابيع وهو يحاول يستكشف هذه الشبكة. كان حتى يدخن سيجار من النوع الكوبي الضخم عشان يحاول يخفف من كمية الريحة القذرة. لما حس سباجاري بصعوبة الموضوع قرر يروح للبلدية ويدعي انه مقاول بناء ويحتاج شوية مخططات، وهذه المخططات سهلت عليه العملية بشكل كبير، وقدر انه يحصل المسار اللي يؤدي الى البنك، وقدر يحدد النقطة المناسبة لبدء الحفر. كانت التقديرات تقول انه يحتاج يحفر نفق بطول 10 أمتار تقريبا. صح انه المسافة هذه مو كبيرة لذيك الدرجة، لكن هذا النفق لازم ينحفر تحت شارع من اكثر الشوارع ازدحاما في المدينة، فلازم ابدا ما تنسمع اصوات الحفر، واللي معناه انه العملية راح تتطلب معدات كثيرة وبدائية ورجال كثر عشان يتم تنفيذها. الحين الخطة صارت واضحة عند سباجاري، لكن كان ناقصنا الرجال والادوات. فسافر لمدينة ماستيليا القريبة، وهناك التقى بزعماء بعض العصابات اللي من ضمنهم عصابة جرذان المجاري. الزعماء هذيلا اعجبوا بخطة سباجاري ووافقوا على طول على مساعدته، طبعا مقابل حصة كبيرة من الغنيمة. وبكذا يكون صاحبنا سباجاري حصل الرجال والمعدات اللي يحتاجهم عشان يبدأ العملية. أول شيء سواه سباجاري هو أنه نشر شبكة من الرجال على الشارع فوق مكان الحفر، ومعاهم أجهزة راديو عشان ينبهونهم في حال اقتراب رجال الشرطة للمكان. كان سباجاري ماخذ كل احتياطاته عشان ما تنكشف العملية، لكن عملية الحفر هذه كانت جدا جدا شاقة، لأنه الحفرة صغيرة والأدوات اللي يستخدمونها الحفارين كانت جدا بدائية عشان ما
ما تطلع أي أصوات. يعني تخيلوا كان يحفرون حفرة مثل هذه بالشولات والمجاريف. فوق هذا النفق كان سيء التهوية وحرارته جدا جدا عالية، فالشغل كان بطيء ومتعب ومرهق جدا على الحفارين. في يوم من الأيام انهار واحد منهم. هني قرر سباجياري انه يقسم الشغل على رجال اكثر وما يخلي حد منهم يشتغل لفترة طويلة. كان يخليهم يشتغلون لمدة 10 دقائق ويستريحون لمدة 10 دقائق، وأيضا تعاقد ويا طبيب عشان يكون جاهز في أي وقت من الأوقات لو في حد من الرجال احتاج لأي شيء. والأهم من كل هذا إنه مدد أنابيب تهوية وأسلاك كهربائية لداخل النفق. كانت الأسلاك الكهربائية يوصل طولها لكيلو متر تقريبا، وكانوا ياخذون الكهرباء من مواقف سيارات كانت موجودة في موقع قريب من النفق. هذه الكهرباء سمحت لهم إنهم يشغلون الإضاءة وأنابيب التهوية، الشيء اللي حسن مستوى الشغل وحالة الرجال بشكل كبير. كان سباجياري عارف انه الخطة معتمدة على راحة الحفارين هذيلا، كان يحاول يوفر لهم افضل الظروف الممكنة. وبعد 9 أسابيع من هالعملية الصعبة اخيرا قدروا يوصلون لجدار الخزينة في اول الايام من شهر يوليو. كانوا جدا فرحانين بالانجاز اللي حققوه، وسباجياري كان عارف انه لازال قدامهم مهمة صعبة، لازال قدامهم جدار الخزينة المسلح اللي سمكه 30 سنتي. عملية اختراق الجدار ما كانت صعبة بحد ذاتها، لكن المشكلة انهم راح يحتاجون دريلات وادوات كهربائية ثقيلة هالمرة. ما كان ممكن يحفرون هالجدار بالادوات البدائية. كان سباجياري جدا خايف انه صوت الحفر راح ينسمع، فطلع للشارع فوق وطلب من الرجال انهم يحفرون. وتفاجأ لما حصل انه مخاوفه ما كانت في محلها ابدا، الصوت ما كان ينسمع نهائيا من فوق. وهالشي خلاه يتساءل في الحذر اللي اخذه عشان يحفر النفق في معدات بدائية، والجهد والوقت الطويل كان بدون معنى. بس الحين خلاص ما يهم، المهم انهم وصلوا للجدار. هذيك الليلة حفروا نصف الجدار لمسافة تقريبا 15 سنتي، واتفقوا انهم راح يكملون الباقي في الليلة اللي راح يدخلون فيها للخزينة. وفعلا حدد سباجياري تاريخ موعد العملية، واللي كانت ليلة السبت بتاريخ 17 يوليو. وطبعا اختار يوم السبت لانه يوم بداية الاجازة، والبنك راح يكون فاضي في اليوم اللي بعده اللي هو يوم الأحد. وفعلا هذيك الليلة اتجمعوا قدام النفق وكملوا الحفر باقي الحيط، واللي استغرق وقت أكثر من الوقت اللي كان متوقع لنا سباجياري. لكنهم في النهاية قدروا يدخلون للخزينة على الساعة 2 الفجر، وبدوا عملية سرقة الأموال والصناديق اللي داخلها. أول شيء سووه لما دخلوا للخزينة هو إنهم لحموا الباب من داخل، عشان في حالة لو في أي حد حاول يدخل عليهم من برا يكون عندهم وقت للهروب. وبعدها بدوا يكسرون صناديق الأمانات واحد ورا الثاني، وداخل هذه الصناديق حصلوا كنوز من الذهب والمجوهرات والأموال وكل شيء كان يتمنون يحصلونه. طبعا زبائن البنك كانوا يؤتمنون داخلها على أثمن ممتلكاتهم، فكانت غنيمة بكل معنى الكلمة، غنيمة تسوى كل ذاك التخطيط والتعب والجهد اللي بذلوه. واحدة من الأشياء اللي حصلوها داخل أحد الصناديق هي أواني وكؤوس مصنوعة من الذهب. واحتفالا بانتصارهم العظيم ونجاح مهمتهم، سباجياري قرر انهم ياكلوا الاكل اللي جايبينه وياهم على هذه الاواني وهم داخل الخزينة. الشيء اللي يضحك بعد انه واحدة من عربات البريد اللي تكون كبيرة ومصفحة وداخلها حراس مسلحين مروا في هذيك الليلة ونزلوا حقيبة اموال عن طريق الفتحة الخارجية. في فتحة موجودة على جدار البنك الخارجي عبارة عن انبوب صغير يقدرون ينزلون من خلال الأموال للخزينة بدون ما يفتحونها. طبعا هذه الفتحة صغيرة جدا وحجمها ما يسمح لإنسان أنه يدخل للخزينة من خلالها. كانت فتحة مخصصة لدخول أغراض وحقائب صغيرة. المهم يعني البريد المسلح في هذيك الليلة كان ينقل حقيبة أموال لذاك البنك، وكانت مهمتهم أنهم يرمون هذه الحقيبة لداخل الخزينة من خلال الفتحة. فتخيلوا شعور سباجياري والرجال اللي معاه لما شافوا هذه الحقيبة تنزل لهم كأنها هدية من السماء وتنضاف كجائزة إضافية لغنيمتهم الكبيرة. استمر سباجياري وجرذان المجاري اللي معاه بفتح صناديق الأمانات واحد ورا الثاني، وقضوا تقريبا 27 ساعة في الخزينة، ومع هذا ما قدروا يفتحون غير 400 صندوق من صناديق الأمانات اللي كان عددها 4000 صندوق. بس الغنائم اللي حصلوها من هذه الصناديق مع الأموال اللي كانت موجودة في الخزينة كانت أكثر من كافية. ولما جات الساعة 5 من صباح يوم الأحد أعلن سباجياري لرجاله إنه حان وقت الذهاب، بس قبل لا يطلع أخذ بخاخ جدران وكتب على الجدار عبارة بدون سلاح بدون عنف
وبدون كراهية. وهذه العبارة بالمناسبة ساهمت بإعطاء شعبية كبيرة بين العامة، لدرجة انه بعض الناس في ذاك الوقت كانوا يستخدمونها عشان يسلمون على بعض، يعني يمرون 2 الصباح يسلمون على بعض بدون عنف، بدون كراهية، بدون حقد. كذا كانت تحيتهم. وهذا الشيء اللي كان يغيظ المحققين اكثر ويخليهم عندهم استعداد يستخدمون اي وسائل قذرة عشان ينزعون الاعترافات. وفعلا في النهاية صارت الاحداث مثل ما سردناها، وتم القبض على جرذان المجاري ومعاهم سباجياري. كل هذه التفاصيل رواها سباجياري بنفسه للمحققين، وابدى كامل استعداده عشان يتعاون معاهم بشرط انه يتركون زوجته بحالها. تم احتجاز سباجياري لحين ما يصدر فيه حكم نهائي. خلال هذه الفترة كان سباجياري ومعاه محاميه يلتقون بالقاضي كل يوم خميس. القاضي كان يريد يقيم حالة سباجياري ومدى تعاونه قبل ما يصدر فيه حكم نهائي. استمرت هالحالة لعدة أسابيع. كل يوم خميس يروح سباجياري لمكتب القاضي ويقعد معاه في جلسة لمدة نص ساعة. ولأنه الجريمة ما كانت تنتسب للعنف، ولأنه سباجياري كان متعاون جدا، الكل كان متوقع انه بيحصل حكم مخفف وما راح يحكم عليه القاضي في مدة طويلة بالسجن. لكن صاحبنا كان في باله شيء ثاني. في واحدة من ايام الخميس لما راح للجلسة الروتينية في مكتب القاضي، كان سباجياري يعيد رواية تسلسل احداث السرقة اللي نفذها. خلال كلامه قدم للقاضي 3 أوراق مرسوم عليها شبكة الصرف الصحي لمدينة نيس، وبدأ يشرح له شو صار وكيف خطط للموضوع، وحدد له النقطة اللي بدوا يحفرون منها النفق. لكن القاضي بدت على وجهه الحيرة، ما كان يقدر يربط كلام سباجياري بالخريطة اللي قدامه. ولما شاف سباجياري انه القاضي محتار ومو فاهم الموضوع، قام من مكانه بكل هدوء ومشى ووقف ورا القاضي وبدأ يشرح له ويأشر له على الخريطة. يعني تخيلوا المشهد، كان سباجياري واقف ورا كرسي القاضي ويأشر على الخريطة اللي موضوع على المكتب قدام القاضي، ويقول له شوف بدينا من هنا ورحنا لهنا وحددنا هذه النقطة للحفر وعملنا كذا. القاضي كان قاعد يسمع ويشوف بالخريطة وهو مركز تركيز تام. وفجأة بدون مقدمات استدار سباجياري بجسمه واتجه للنافذة اللي خلف القاضي ونط منها، وترك القاضي والمحامي بحالة صدمة وهم قاعدين يحاولون يستوعبون اللي صار. مكتب القاضي ما كان مرتفع كثير، كان في الطابق الأول، فقدر سباجياري انه ينط على سقف سيارة كانت واقفة تحت النافذة، وعلى طول نط منها وركب على دراجة مع شخص كان ينتظره تحت، وهرب واختفى بدون أي أثر. هذاك اليوم كان آخر يوم تمت فيه مشاهدة سباجياري. الشرطة ما قدروا يحصلونه في أي مكان، وما قدروا بعد يحصلون عن الغنيمة اللي ضلت وياه بدون ما يفصح عنها، لأنه كان يستخدمها كورقة رهان عشان يعطونا حكم مخفف وقت المحكمة. مع هذا يقولون انه ارسل مبلغ $600 كاش لصاحب السيارة اللي نط على سقفها. قضى صاحبنا سباجياري بقية حياته وهو يرسل رسائل وصور مستفزين للمحققين من خلال وسائل التواصل والمجلات. لكن للأسف بالنسبة له زوجته اللي كان يحبها أكثر من أي شيء ثاني في الدنيا قررت أن ما تشاركه بحياة الفرار اللي راح يعيشها، وقررت تتركها وتكمل حياتها كممرضة في واحدة من مستشفيات مدينة نيس. فهل يا ترى هالعملية كانت تسوى هالخسارة الكبيرة؟ تسوى خسارته لزوجته؟ سؤال ما راح نحصل جوابه مع الأسف، لأنه سباجياري ما راح يتم العثور عليه إلا بعد ما يموت في سنة 1989 بسبب سرطان الرئة. مات سباجياري وهو لا زال يحمل لقب مدبر سرقة القرن، واللي كانت أكبر عملية سرقة بنوك في التاريخ لحد لحظة تنفيذها. أوكي، يعني شو الحكمة من الموضوع؟ ما أدري، يعني أنتوا دوروا عليها يمكن تلاقوها. يمكن انه الحكمة انه لا تحب زوجتك عشان لما تنمسك ما تحني. ولهني نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم على المشاهدة. اتمنى جد تقدروا تعبي، لانه الفيديوهات الطويلة هذه تاخذ وقت وجهد كبير، واتمنى منكم بعد انكم تكتبوا لي بالتعليقات شنو تريدون الفيديو الجاي. شكرا لكم على المشاهدة، مع السلامة.